ناري يا ناري، يا وخذي يا وخذي يا وخذي يا وخذي. يا بابا صباح الخير. يا اخي ايش تعملي؟ هاك تشوف نسلخ فيه. نسلخ؟ اي. انت ذبحتيه؟ مالا شكون؟ اما خير ولا نذبح لك واحد من الخدامة؟ بالله بالله. والله. وناوي تزري؟ مالا. لاش بيه ما عندناش رجاله؟ وكي يسمعوا الناس؟ خلي يسمعوا. ريم كي يسمعوا بيك تذبحي في العلالج، شكون مازال يرضى بيك؟ برا تو يرضى بيك وما لقيتش راجل وما حشنا برجال، ما حشناش. ساعة أنا جبت لك هدية. ما حشتيش بالهدايا، نقصني كان الكراه. أنا نري نري والله يا ريم ريم زايد ريم، العروق تجبد. أنا ما عنديش ذكورة، ما عندي ريم خير من ألف راجل. أنا مش ماشي في بالي تعصبن وتمرقز، طلعتي تذبحي.